مساء الخير، مساء الورد عليكم. واش راكم؟ ان شاء الله راكم كاملين ملاح وصحتكم تكونوا مليحة. انا ça va الحمد لله. مرحبا بكم في فيديو جديد. فيديو تاع اليوم ان شاء الله حن partager معكم خرجه vlog، راح نخرجوا من الدار نروحوا نحوسوا. et voilà، كيما تشوفوا هنا البنات كنت بديت كالعادة. اول حاجة نبدا بها كي نولي خارجه نبدا directement بفراشي. خملت هنا فراشي كيما نقولوا، نوض direct لهداك ال drap نفضتو كامل، فرشت تما الفراش، فرشت بيتي. نحب هكا كي نخرج كيما ديما نقول لكم في les vidéos تاعي من قبل، نحب كي نولي خارجه نخلي بيتي مضيفه باش كي نعاود نولي ليها نقعد تما، ما نوليش نفرز ونولي كذا ونولي كذا. sinon هنا البنات الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، ارتديت الحجاب الشرعي، يعني بزاف بزاف فرحانة، الحمد لله يا ربي. كنت هنا البنات خيرت هذا الحجاب في ال bleu، donc في الازرق الملكي كما نقولوا. شوفوا les détails اللي فيه، يديه كيفاش يجيو، جهة الصدر تاني كيفاش تجي، voilà. وكنت البنات شوفوا انا ريكسونا كي نديرها تما راهي تندر في الابط، تما ماهيش بارفان حاطه تيري ولا non. donc هنا البنات هادو les accessoires تاعي تاع كل يوم اللي في الدار، زدت معاهم à part الساعة وهاد ال gourmette تاع les couples نديرها انا والزوج. voilà، partagيتهم normalement معكم في الانستغرام، وثاني مرحبا بكم عندي في الانستغرام. واش راكم تسناو؟ راني partager معكم كلشي كلشي. sinon هنا البنات باقية حيره بين الاسدال هذا ولا الخمار ال blanc، voilà باقية بين وبين، mais في الاخر حبيت ندير هذاك الخمار blanc. درت basket في ال blanc و la pochette في ال bleu nuit. وهنا البنات كانت جوه 9 الصباح، donc parce que رانا خارجين hors ولاية، c'est pour ça بكرنا. كنا هنا في طريقنا باش نبداو نحوس، من هنا بدات الرحلة تاعنا تتحواس. donc البنات ما نقولكمش كل سمانه ولا نخرجوا ولا كل 15 يوم، شهر، ولا نخرجوا نديروا فيها تحويسه hors ولاية، ولا باش نكسروا شوية هداك la routine تاع الدار، و même الزوج يكسر ثاني la routine تاع الخدمة كامل. اما هداك ال repos تاع كل سمانه، parce que انا زوج عنده repos كل سمانه، عنده نهار ي reposer فيه، يقعد فيه مع راسو، donc هداك نخرجوا به غير في ولايتنا. كما تشوفوا هنا البنات كنا وصلنا لعنابه، رحنا لعنابه جوهرة الشرق، الله يبارك، ولاية بزاف شابه، فيها بلايص ملاح، عبادها ناس ملاح ظريفين، غنية عن التعريف. كنا هنا البنات وصلنا، حبيت ني partagerها معكم، حبيت نخرجكم معايا تروحوا تدوروا تنحيو شوية على بالكم. و essayت تاني le maximum اني كيفاش نصور لكم كل شيء، mais لا غالب شوفوا ما لقيتش روحي نصور لي اليوتيوب ولا نصور les souvenirs روحي، donc درت شوية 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 ليكم وشوية souvenirs ليا. voilà، هنا كنا وصلنا البلاصة بزاف شابه، عجبتني، الله يبارك ما شاء الله. شوفوها تهبل، اما كي تشوفيها هكا من الفوق واو الله يبارك تهبل. فيها هكا كراسي يريحوا فيها الناس، فيها les cafés، فيها les fast-food، بزاف بزاف شابه البلاصة هذه، vraiment عجبتني. Normalement على حسب ما قال لي زوج انها كي تولي في الليل تولي احسن من في تما هكا في النهار، parce que فيها الضواء وكامل. وهنا البنات كنا هابطين نتغداو باينة. شوفوا عجبتني هاد ال restaurant مليحة، شوفوا الاطلاله تاعها الله يبارك. وهذا النهار كان يعني جو ماهوش سخون بزاف وماهوش بارد، ما جو معتدل تتحواس كيما نقولوا حنا. كيما على بالكم اللي يتبعوني في الانستغرام ويتبعوا فيا هنا في اليوتيوب على بالهم باللي انا والزوج من عشاق soufflé، mais soufflé تاع لا ميغا هو la meilleure. soufflé تاعو صح بنين mais مش كيما تاع لا ميغا، صراحة تاع الميغا حاجة خلاف. Voilà، انا بعد ما تغدينا وكامل كنا رحنا باش نبداو نحوسو وندورو. نخليكم مع هذا المقطع، استمتعوا بالمناظر الخلابة. بسم الله ما شاء الله، شفتوا المنظر vraiment الشباب بزاف، الله يبارك ما شاء الله. بلاصة بزاف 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 شابه. وحنا البنات كنا destination قسنطين، كنا مروحين. Voilà، هكا نكون بارطاجيت معكم، خرجتكم، حوستوا شوية معايا. تلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. دمتم سالمين، مع السلامة، الى الملتقى.